Thank you.
يا ربنا بسر القرآن فسلمنا من في زمان اللهم صل وسلم إلى حبه من حب نجاه من الصغر اللهم صل محمد نرجوك عفوا فاكتب لنا خيرا في ديوان اللهم صل واغفر لنا ذنبنا واستر لنا عيبنا واكشف لنا كربنا واجعل اجمعين اللهم صل وسلم وكرم وعظم ومجد ورضي الله واصحاب رسول الله اجمعين امين الفاتحه.